السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبنا لكم هاد البروكار في هاد اللون هذا الرائع، اصفر، لون خطير. كيف ما كتشوفوا الخياطة ديالو، المخدة كلها دايرة بال câblé وباللسانات وال galon، ودرنا délavé بال doré في الوسط باش يزيدوا جمالية. اللور ديال المخدة على هاد الشكل هذا، يعني فيك تقلبيها على ال face الاول ولا على ال face الثاني، بجوج كيجيو رائعين. ولا ديري مخده نص نص ومخده بال face الثاني. بالنسبة لهاد الطلامط فيهم 10 المخاد كبار وفيهم 13 متر ديال الطلامط، كتفصليها على حساب العبارات اللي عندك واللي شاطلك. راه كديري les cales ولا les petits coussins، ولا الا بغيتي ديري les cales ولا les petits coussins بال délavé غادي يكون احسن. طلعت تفريشه رائعة وبالثمن غير 1100 درهم، يعني بثمن الهوته. هاد البروكار يعني ال qualité ديالو اللي مزيانه والثمن ديالو جد رائع، يعني ب 1100 درهم ممكن انك تفرشي الصالون ديالك كامل وغيشيط لك من 13 متر. ديري بها ديك الساعة اللي بغيتي. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الرقم اللي كيبقى ظاهر على الشاشة طيلة الفيديو: 06 03 10 89 83، 06 010 06 03 10 89 83. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا يتواصل معنا.